اسمح لي برك، اسمح لي سي المدير، هي انا في البطاقة تاعها مكتوب بلي هي تسمع شرقي، تسمع شرقي. اللهم ما تكتبلهاش بلي تي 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 تي، ما باك شرقي، هادو تاع اليسا ميليسا. في البكالوريا 2019. OK voilà، باش تكون على بالك فين bonne nouvelle اللي قدم لنا البنك، يقول لك بكالوريا 2019 ممكن يزيدوا مادة التجميل لبعض اه حلو. ما c'est bon، راك لقيتي خدمة من مليحة. الان. مليحة بزاف. معليش تبدأ حاجة انا. عداش يومين وجيت لك اوام لقيتك وحشني وحش السنين. كنا مستنيين يومين ولا فين رحنا ولا احنا شفنا مين. تحياتنا للمدير. والله بعد المجهودات هذه تاع اليسا. حاضر استاذ.